Bonjour sur votre chaîne تعلم وتسلية. مرحبا بكم في قناتي تعلم وتسلية. اليوم الفيديو Aujourd'hui la vidéo est Histoire de Caroline fait les courses. Histoire de Caroline fait les courses. واحد استوار هي قصة ديال كارولين، اسم ديال واحد البنت كارولين اللي كارولين تتسوق. القصة اليوم هي كارولين تتسوق. Histoire de Caroline fait les courses. ونبداو. هذه هي. إذا غادي نمشيو العنوان ديال القصة أو ديال l'histoire c'est Caroline fait les courses. Caroline fait les courses. Caroline تتسوق. On va commencer par cette histoire. نبداو بهذه القصة. Un jour هي في يوم مدام مارتان دي à sa fille. مدام مارتان قالت لبنتها. اش قالت لها؟ مدام مارتان هي اسم ديال ديك المدام ديال ديك المرأة. مارتان دي à sa fille قالت لبنتها. اش قالت لبنتها؟ Caroline, veux-tu faire les courses à ma place? Caroline, veux-tu faire les courses à ma place? قالت لها كارولين واش تمشي تسوقي بلاصتي؟ إذا Caroline, veux-tu faire les courses à ma place? إذا اش قالت لها كارولين داكور مامان. بالطبع امي او واخا مرحبا ماما نمشي يا ماما زعما. قالت لها واخا نمشي. Voici la liste des courses à faire et voici l'argent. قالت لها ها هما دو هاي دي الورقة أو لا ليست. شنو هي لا ليست؟ هي اللوحة أو الورقة ديال داكشي اللي تقضي لنا. وها هما دو الفلوس لارجون هما النقود أو الفلوس. Voici la liste des courses à faire et voici l'argent. Elle passe d'abord par la boucherie. Elle passe d'abord par le boucherie. مشات نيشان عند شنو هو البوشيري هو بائع اللحم او الجزار بائع اللحم اللي يقطع اللحم وداكشي. Il passe d'abord par le boucherie. مشات نيشان عند الجزار. Il achète les beefsteaks. Il achète les beefsteaks. شرات لي بيفتيك هما واحد المرصويات ديال اللحم. بيفتيك واحد النوع. Puis elle s'arrête à l'épicerie. Puis elle s'arrête à l'épicerie. من بعد مشات وقفات عند l'épicerie. شنو هو l'épicerie؟ l'épicerie هو البقال اللي هو كيبيع المواد الغذائيه. اذا كيبيع نشوفوا شنو شات منه باش نتعرفوا عليه اكثر. شات l'épicerie puis elle s'arrête à l'épicerie. Elle achète le sucre. شرات السكر. il achète le sucre. فين يكون لو سكر؟ السكر فين كيكون؟ عشت هي شرات. لو سكر هو السكر. فين كيتباع هذا السكر؟ اذا كيتباع عند اللي كيبيعوا المواد الغذائيه او مول الحانوت كي نقولوا. Ensuite Caroline va chez le marchand de légumes. من بعد Caroline va chez le marchand. تما مضروب لا نتوما حيدوها عادي. Ensuite Caroline va chez le
marchand. من بعد كارولين مشات عند لو مارشان. شنو هو لو مارشان؟ شنو هو لو مارشان؟ لو مارشان شنو هو لو مارشان؟ هو اللي كيبيع الخضر والفواكه باش نتعرفوا عليه اكثر. ensuite Caroline va chez le marchand de légumes. ديال اش هاد لو مارشان؟ ديال الخضر. لي légumes هما الخضر. ensuite Caroline va chez le marchand de légumes. مشات عند بائع الخضر pour acheter la salade. باش تشري شلاضة. لا سالاد فيها شلاضة. les tomates et les pommes de terre. les tomates شنو هما les tomates؟ طماطم أو مطيشة. et les pommes de terre أو شنو هما les pommes هما التفاح، ولكن حيت كنقولوا les pommes de terre هما بطاطا. هي بطاطا البطاطس. إذا مشات شرات لي طوماط هما شنو هما لي طوماط؟ هما طماطم مطيشة. اي لي بوم دو تير او البطاطس اللي هما البطاطا. enfin il va à la boulangerie pour acheter un pain bien cuit. enfin في الأخير il va à la boulangerie. le boulangerie شنو هو le boulangerie؟ بعد مشات عند le boulangerie. شنو هو le boulangerie؟ هو الخباز أو مشات للمخبازة باش عند الخباز باش تشري pour acheter باش تشري un pain bien cuit. إذا مشات عند المخبازة باش تشري عند الخباز زعما باش تشري الخبز طيب مزيان bien cuit. elle relit sa liste. elle اش كتعوض كارولين. elle relit la liste. elle هي راجعت الورقه ديالها باش ما تكونش شنو هي غولي، هي راجعت sa liste الورقه ديالها، راجعت الورقه ديالها باش ما تكونش زعما نسات شي حاجه. elle n'a rien oublié ما نسات حتى حاجه. كارولين عاوتاني نكملوا القصه. tout à coup elle rencontre une amie كيف شفنا في الفيديو الفايت. امي اش كتعني صديقه، وامي بلا كتعني صديق. elle rencontre une amie هذه صديقه لقات بواحد الصديقه. il rencontre une amie لقات بواحد صديقتها صاحبتها. elle pose son couffin حطات القفه ديالها. شنو هي القفه؟ هي حيت كنمشيو نتقداو كنديو معنا واحد القفه فاش كنديروا الخضر والفواكه اي حاجه شرينا. elle pose son couffin par terre حطات القفه ديالها par terre بعيد عليها شوي. elle commence à bavarder avec elle كملت elle commence وكملت à bavarder. شنو هي لا بافاردي؟ شنو هي à bavarder؟ هي كملت الهضره ديالها avec elle مع صديقتها زعما مع صاحبتها. un chat s'approche doucement du couffin. واحد القطه او مشى واحد القطه جات بشويه doucement s'approche جات doucement بشويه du couffin. جات عند الكفه جات بشويه عند الكفه. prend la viande et se sauve. خدات اللحم et se sauve وهربت مشات كتجري. Caroline se tourne et voit
et voit le chat qui court à toute vitesse. Caroline se tourne et voit le chat qui court à toute vitesse. Caroline دارت وهي تشوف شافت المشا كي كور à toute vitesse اللي مشات بواحد السرعة قوية. كارولين دارت وشافت القطة اللي شافتها غادية وهز اللحم وغادية بواحد السرعة قوية. Il regarde dans le couffin. اش كتعوض هي اش كتعوض كارولين. Elle regarde dans le couffin. Caroline regarde هي شافت dans le couffin شافت في القفة. Elle comprend ce qui s'est passé. Caroline elle comprend ce qui s'est passé. صافي نسات داكشي اللي داز. Elle comprend ce qui s'est passé. نسات داكشي اللي داز اللي وقع. pauvre Caroline. شنو هي pauvre؟ مسكينة. Caroline مسكينة. que va-t-elle dire à sa maman؟ اش تقول لماماها؟ que va-t-elle dire à sa maman؟ اش تقول لماماها؟ اذا مسكينة ديك كارولين اش تقول دابا لماماها على داك اللحم؟ نشرحها لكم من الاول، واخا كنت كنشرح غير كلمه اللي ما كيفهمش بحال هكا نشرحها له من الاول. اذا هنا كاينه واحد البنت صغيره قالت لها امها واش تمشي تقضاي بلاصتي قالت لها واخا. عطات لها الورقه مكتوب فيها داك الشيء وعطات لها الفلوس وقالت لها سيري. ومشات عند اللي كيبيع اللحم، شرات واحد المرصد اللحم. ومشات عاوتاني عند اللي كيبيع لي ليغوم او الخضروات اللي كيبيع الخضر. شرات سالاد، شرات مطيشه وبطاطا. مشات عاوتاني عند اللي كيبيع الخبز، شرات واحد الخبز اللي طايب مزيان. وعاوتاني مشات عند البقال او مول الحانوت، شرات من عنده السكر. ومشات عاوتاني لعند وصافي وتلاقات بواحد صاحبتها وبقات كتهضر معاها. جات واحد المشا بشويه وهي تلقى حطات الكفه بعدا كارولين بعيده عليها شويه وغير حداها، المهم بعيده عليها شويه. ومشى جات وخطفات لها اللحم وما شافتهاش، جات بشويه ودات اللحم ومشات كتجري. دارت كارولين وشافتها غاديه مشات كتجري جالسه وشافت في القفه ونسات داكشي اللي داز. مسكينه كارولين اش تقول لماماها؟ وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، وإلى اللقاء إلى الدرس المقبل إن شاء الله. مع السلامة. نتمنى ديروا لنا جيم والاشتراك في القناة وكومنتير وباي.